يلينا كيفك؟ ليزا حبيبتي أهلين خالة كيفك؟ دخيلك ما أحلاكي. شو؟ احكي لي شو صاير معك؟ إذا بتريد عفواً خلص بالأول. بعرف أعمل قصر كثير حلو. بالحقيقة أريانا ما بعرف بشو بدي بلش. يلينا أنا معي بس ساعة واحدة. تفضلي، شو بتحبي تطلبي؟ قهوة أمريكان. تكرمي. شو؟ أستاذ في بحياته وحدة. عن جد؟ بعرف رح تقولي إنه عم يتهيأ لي أو عم بالغ، بس أنا واثقة من اللي عم قلك إياه. ما رح أحكي هيك لأنه أنت السبب. يلينا شوفي حالتك، شبهها. تيابك أقل من عادية، وشوفي شعرك مو مسرح أبداً. شو دخل هالشغلات بقى؟ أنت ليش طلبتي مني أجي لهون مشان كذب عليكي ولا أحكي لك الحقيقة؟ تفضلي أنسة. شكراً إلك. صحة وهنا. بصراحة معك حق. بابا جاب لي ألعاب كثير حلوة. للأسف علاقتنا صارت كتير باردة، وأنا صايرة ما بعني له شي لا كمرة. تنفعلي، اهدي شوي. أنا بس عم فكر بليزا، ما عم اهدي بنتبه شوي. على حالي أبداً. هي مو حالة، بدك إياها أساعدك بالقصر؟ أنت عم تضيعيه من إيدك. أنت لازم تهتمي بحالك أكتر وتغيري تصرفاتك. جيبي تياب جديدة وصدقيني نظرته رح تتغير لإلك. ومين بده يهتم بليزا بهالوقت؟ جيبي لها مربية مثل ما كل الناس بتعمل. أنا بعرف وحدة منيحة ممكن أبعت لك إياها تهتم ببنتك عنك وأنت بتهتمي بحالك. بصير يكون في شجرة على الأسطول. هي بنحطها بالجنينة. لا، أنا مستحيل فكر إنه أترك بنتي مع حدا غريب، وغير هيك عمي أكيد ما رح يوافق. يلينا إذا بقيتي هيك زوجك رح يروح. ممكن يكون عنده عشيقة هلأ بس بعدين. شايفة قديش صار حلو؟ أنا علي أنصحك والقرار لإلك. بابا اشتقت لك كثير. ليش كل هالقد تأخرت؟ وأنا كمان اشتقت لك كثير. ما بدك تلعب معي؟ طبعاً رح ألعب. يلا لكم. مرحبا، انزلي لاحقك. هوب. بابا رح أستاذ. يلعب معنا هلا. بترجاك إنك تسامحني، خليكي هاد ما تعذبيها. ما بعرف شو صاير لي. هلا رح جيب لك أكلات طيبة. عم بتعب كتير مع ليزا، فما عم بقدر أتحمل. ما تشغلي بالك. كنت عم فكر ساوي شغلة مهمة، بس رح أحتاج لمساعدتك. تفضلي. شكراً لك. بصراحة عمي حابين نحكي معك بموضوع. تفضلوا عم اسمعكم. شو الموضوع؟ أنا وأستاذ كنا عم نفكر إنه نجيب مربية لتهتم بليزا وبتساعدني شوي. شو في داعي؟ في داعي. يلينا عم تتعب، لازم ترتاح. ما عم بفهموا من شو عم تتعبي. لا بتطبخي ولا بتنظفي، بس بتهتمي بالصغيرة. ما في داعي تجيبوا لها مربية. ما عجبتني الفكرة بنوب. ما بدي مرة غريبة تهتم بحفيدتي، هي بحاجة لإلك. بابا ما فهمت. ليش الموضوع مو عاجبك؟ أنا برأيي هيك أحسن لليزا. المربية هالأيام عندها خبرة بالتعامل مع الأطفال، غير هيك بتكون بتعرف بألعاب بتنمي الطفل. طبعاً هي ما رح تبقى معها كل النهار، بس كم ساعة باليوم. إذا كنتم مقررين كل شي لحالكم من قبل لكان ليش عم تسألوني؟ اعملوا يلي بدكن إياه. رح يقبل، لا تخافي. ما تشغلي بالك أبداً مدام، روحي تسوقي وأنتي مطمنة. أنا وليزا رح نروح هلأ ونلعب بالألعاب سوا. رح نتسلى كتير. إيه رح نتسلى كتير. ماشي، أنا رايحة لك. خلص لا تشغلي بالك. في حال صار شي حكيني. أكيد مدام. باي ماما.
تعي نفوت حبيبتي. صار فيني روح. روحي من هون. يلا روحي. يلا يلا. يلا استعجلي بقى، في شغلات بتجنن بهالمحل. شوفي هالفستان ظريف، وهي الكندرات بتتناسب معه. تعي شوفي هون. اوه موديلات كتير ظريفة، رح ناخده. أهلا وسهلا أنسة، عنا تشكيلة جديدة رح تعجبك كتير. شكراً إلك، لاحظت هالشي بس اليوم مو أنا رح أشتري، صديقتي عم تتسوق يلينا. كيف شايفتي؟ ما كتير. وهاد؟ هاد ظريف، هاتي يلي بعده. تمام. شو رأيك؟ في شي ناقص، استني. شوفي كيف طلع؟ عطى لمسة حلوة. هلا يلي بعده. شو يعني يلي بعده؟ طولي بالك، لساتنا بالبداية، لسه بدنا نروح على صالون التجميل والعناية بالبشرة. وشو بدنا نساوي هونيك؟ السيدة يلينا ما هيك؟ برنامج استعادة الشباب لمدة 10 أيام مع كافة الجلسات. تماماً، رح تعمل كل شي. بدي إياها مثل الملكات، ورجونا لمساتكم. كيف حاسة حالك مدام؟ مسترخية ومرتاحة. لو سمحتي تعي دقيقة. تفضلي أنسة، قولي لي. بدي نفس الثياب اللي أخدناهم أنا ورفيقتي من شوي، ونفس المقاس. نفس المقاس؟ إيه. يلينا؟ انتي هون؟ أنا كتير تعبان. اليوم اضطريت روح مع اللجنة على المشروع. أوه. شو رأيك؟ طالعة بتاخدي العقل. كتير حلوة. شايفتك نعسان؟ مرتك ما خلتك تنام كل الليل؟ ايه والله. مو كنت تقولي انك ما بتغاري؟ كنت عم امزح. شو كان بدك تقولي لي؟ يلا احكي. ما عاد إلي نفس. روقي، مو لهالدرجة. قلت لك عم امزح. ماشي، كانت مسحة غليظة شوي. آسف. فردية بقى. هي مو يلينا؟ ومين هذا يلي معه؟ الخطة ماشية تمام. طيب ماشي، ما رح أتأخر عليكم، مسافة الطريق وبس، ما رح أتأخر. يلينا، ما عرفتيني؟ هذا أنت؟ شو هالصدفة؟ بوريس. بعد زمان. طمنيني كيفك؟ شو أخبارك وشو عم تعملي؟ منيحة وكل شي تمام.
عندي بنوتة مثل القمر. عم تشتغلي شي؟ لا ليزا أخذت لي كل وقتي، بس هلأ جبت لها مربية ورح يصير عندي وقت أكتر. طمني، شو عامل؟ شو أخبارك؟ عم حاول اعمل ماركة خاصة فيني، فتحت مشغل تصميم مو بعيد من هون، تعي شوفي المجموعة اللي عم بشتغلها، حابب اخذ رأيك. مشغال؟ هالشي ممتاز، على قدي. بس ما فيني اليوم، ممكن يوم تاني، أنا هلأ مستعجلة. بترجاكي. صدقني ما فيني. ما بأخرك نص ساعة بالكتير، المشغل كتير قريب من هون. شو؟ هاد هو المشغل. انتبهي للسقف واطي. صح الطابق الأرضي مو منيح، بس سعره مناسب. تفضلي. شوفي هون، في كل شي بدي إياه، وأنا اللي عملت الديكور. تعي شوفي. ليكي، هي تصاميمي. شي كتير حلو. عن جد؟ برافو عليك، هاد كان حلمي. شو بتقترحي علي؟ ليزا حبيبتي ليش عم تبكي؟ يا روحي عم تبكي انتي. لأنك لا مو معها. تبكي، أنا هون. أنا كتير آسفة حبيبتي، سامحيني. خافت لأنه ما لقيتك حدها. ما بعرف كيف انشغلت وغطت عيني شوي. من شان هيك جبتي مربية، من شان ترجعي للشغل. لا عمو، هدول مانن إلي. صديقي من أيام الدراسة طلب مني إني ساعده بالتصاميم. حبيبة قلبي. ليزا كمان بحاجة لأمها، مو هيك ليزا؟ لك دخيل هالوش ما أحلاه وما أغلاه. يلا روحي غسلي وشك وتعالي. ماشي. برافو عليكي. بنتك لازم تكون أهم شي تنتبهي له بحياتك. أها رح يلا. هوب. جيبيها. ليزا يي حبيبتي، لا تخافي، تعالي لعندي. خلص لا تخافي، ورجيني وشك، ورجيني. ما صار شي. صار لها لا شي؟ خدش صغير. خلص حبيبتي اهدي، ما صار شي. شو يا روحي، مجرد خدش صغير وبس. حبيبتي ليزا، شو رأيك نروح على البيت هلا؟ مبين خدش صغير مدام، بس لازم نتصل بالدكتور. دكتور شو؟ هذا مجرد خدش. شو بيعرفك مدام؟ بلكي في ارتجاج بالدماغ بعيد الشر. صح هاد خدش، بس بلكي في شي تاني، الحرص واجب. أيوة. ليش مين حضرتك؟ مختص بقضايا العنف المنزلي؟ شلون؟ فهمني أي شهود وأي إصابة. إيه كنتي؟ خليك معي شوي. يلينا. سيد ميخائيل، مساء الخير. المدام وليزا بالسينما، هلأ بيجوا. موجود معي على التليفون مفتش مختص بقضايا العنف المنزلي. يمكن هذا الدكتور خبره، وطبيعي يخبر بمثل هيك حالات. من بعد إذنك ممكن أنا أحكي معه؟ نعم أستاذ. إيه أنا كنت شاهدة. أنا بكون مربية ليزا. إيه مزبوط. لا أبداً ما في هيك شي، البنت وقعت لحالها. شو ليزا وقعت؟ طبعاً أنا متأكدة لما وقعت كنت حاضرة هنيك. لا ما في داعي. شكراً لاهتمامك، مع السلامة. ممكن تشرحي لي شو اللي عم يصير؟ اهدى يا عبيك، ليزا كانت عم تلعب ووقعت، انخدش راسها، ما في شي خطير. بتمنى يكون هيك. سيد ميخائيل بتمنى تعذرني، بس لازم قلك شي. طفل بهذا العمر كتير حساس. أحياناً ليزا بيكون عندها فرط نشاط، خاصة قبل ما تنام، ولهيك المدام كتير بتعصب عليها.
بس هذا الشي عم يأثر سلبياً على الصغيرة. شو اللي عم تحكيه انت؟ ما في داعي لتقلق، أنا بعرف طبيب نفسي مختص بسلوكيات الأطفال وكتير شاطر. إذا بتحب ممكن نشوفها لليزا. هي خلصت. تفضل شوفها إذا بدك. هاتي لشوف. حلوة كتير يا ليزا، وألوانها كتير معبرة. هلأ بقى بدي منك تروحي على الاستقبال وتنادي لي جده، ماشي؟ ماشي. برافو عليكي. جدو دورك. تفضل ارتاح هون. شو وضعها دكتور؟ رح أحكي معك بصراحة. حسب الاختبارات الطفلة عندها شوية مشاكل، عندها انحرافات نفسية وقلق عام، وبالأحرى نقص عاطفي، وهذا الشيء ممكن يتطور ويصير اكتئاب، وهالعمر حساس. انتوا عم تعطوا الصغيرة مسكنات؟ بأكد لك ما في هيك شيء. ممتاز. الأمهات بهالأيام بيلجأوا كتير للمهدئات. كنتي مثقفة وحريصة كتير على صحة بنتها. ولأي درجة حضرتك واثق؟ انت دائما موجود بالبيت؟ لا، أغلب الوقت بشغلي. يعني بتطلع بكير على الشغل وبترجع متأخر. على شو عم تلمح؟ شوف، رح أسألك السؤال مرة تانية. لأي مدى حضرتك بتعرف كنتك؟ يعني كيف بتمضي وقتها مع البنت؟ يا ترى في لغة مشتركة بينها وبين بنتها؟ غير هيك عندك فكرة كيف كانت علاقتها بأهلها مثلاً؟ انت شو عم تساوي هون؟ ليش واقفة عم تراقبي البيت؟ حاكي الشرطة يجوا ياخدوكي؟ لا أبداً، ما في داعي تحاكي حدا. بترجاكي، أنا ما رح سبب لك أي سوء. قولي لي لك مين انت؟ يلينا، أنا أمك. قلتي أمي؟ أهلا وسهلا. 2 قهوة لو سمحت. تكرمي. ما تتلبكي. ليش كنتي عم تراقبيني؟ لأنه كنت حابة أشوفك. يعني قبل هيك ما كنتي حابة؟ طبعاً بنتي، أنا كنت عم دور عليك. رجعت على الضيعة ما لقيت حدا. سألت كتير عنك، ما كان عندك رفقات وما كان حدا بيعرف مكانك. ما كان عندي حدا أصلاً. بتعرفي كيف عشت من دونك؟ لا رفقات ولا شي. ما كان في غير ستي يلي ما بقي عندها قدرة تساعدني. كان عمري 30 سنة. 30 سنة لما مات أبوكي. كنت لساتني صبية. أنا كان بدي أعيش وبدي أحب. زوجي الثاني كان من مدينة بعيدة وعايش بسكن مشترك. ما كان فيني أخذك. بعد كم سنة كمان مات. تعرفت على شخص تاني، بس للأسف ظروفي صارت أصعب وتعذبت، فما رجعت وقتها ودورت عليكي. ظروفك وحياتك ما بتغفر لك اللي سويتيه فيني. أنا غلطت، ما كان لازم أتركك. بعترف كنت أنانية. ليش اجيتي بعد كل هالسنين؟ شو بدك مني؟
برأيك هذا الشيء طبيعي؟ المربية قالت إنها راحت من الظهر، بس لهلأ لا حس منها ولا حتى خبر. ما بتعرف إنه عندها عيلة وطفلة صغيرة؟ بصراحة يلينا متغيرة كتير بالفترة الأخيرة، كمان زايد مصروفها. ما بعرف على شو. أنا رايح على غرفتي. مساء الخير. أي خير هاد؟ ليزا نامت بصعوبة لأنه حضرتك مو فاضية إلها. أنا آسفة. يا لينا شو عم يصير معك؟ وين عم تروحي؟ ما بعرف من وين بدي بلش. بلشي من مكان ما بدك. التقيت بأمي اليوم. ما بعرف شو بدي ساوي، حالتها بتقطع القلب، حاسة بالذنب ووحيدة كل هذا صاير معك يا بنتي؟ ليش ما قلتي لي من قبل؟ نحن خفنا وراح فكرنا لبعيد. شو لازم أعمل؟ حاسة حالي ضايعة. ما تشغلي بالك، اعزميها لعنا لهون وعرفينا عليها. حاولي تسامحيها. حاسة بالذنب تجاهك وهالشي بكفي. بالنهاية هي أمك، مهما كانت بتضل أمك. سامحيها. مرحبا. أهلين. ليش واقفة هون؟ تفضلي. ما بعرف، منظري مو منيح ومتلبكة كتير. كوني على طبيعتك. مرحبا. بعرفكن. حضرتها بتكون أنا نيكولافنا. هي أمي. طمني شو صار؟ خطتك ما مشي حالها أبداً، بالعكس تماماً. أبي صار يحبها أكتر، حتى عزم أمها الهبلة على الغدا كمان. اهدى شوي، ما في داعي لهالعصبية. هيك أمور بتاخد وقت. أبوك صار له 3 سنين، مو شايف غيرها. بدك بيومين يزتها برات البيت؟ صبر شوي يستاس، خليك هادي. قلت لأبوك عن زيادة مصروفها؟ طبعاً قلت له. كتير منيح. لازم تضل تذكره كل الوقت مشان نوصل لغايتنا. طبعاً فاسيلي، ما في مشكلة. اطمن، منحل هذا الموضوع بكرة. مع السلامة، بنحكي. رايح على البيت؟ ايه على البيت. مانك رايح معي؟ عندي شوية شغل لسه. بدك شي مني؟ بدي رقم أوليج أكيد معك. وشو سبب اهتمامك المفاجئ بمسؤول الأمن تبعنا؟ في شي يعني؟ إيه، بصراحة كنت بدي أطلب منه خدمة. وشو هالخدمة فيني أعرف؟ بدي إياه يراقب يلينا. بصراحة مصاريفها كتير زايدة بالفترة الأخيرة بابا.
عادة بتكون فواتير محلات ألعاب وألبسة، بس هلأ فواتير مطاعم ومحلات ملابس داخلية. مع مين عم تروح لهنيك؟ ماشي، هلأ أنا بتصل فيه. كل سنة وانت سالم ميخائيل. شكرا على الدعوة، عيد سعيد وعقبال 100 بصحة وانت وخير. سالم، شرفتنا، شكرا كتير لك. عيد سعيد. وانت سالمة. انت كل ما عم تكبر سنة كل ما عم تحلى أكثر. عم تبالغي ناستيا، ختيرنا. لا بعدك شباب. هذا من ذوقك، شكرا. صديقي عيد تسلم. سعيد. ما في شي من قيمتك، اتفضل. الحفلة كتير رائعة، بشكرك على دعوتك. بتعرف اجت هالدعوة من حظ زوجتي، فرصة لتتباهى بخاتمها الجديدة. انبسطت بجيدكم. نحن بالأكثر. كل سنة وانت سالم وعقبال 100. شكرا كتير. أهلا وسهلا، تفضل. شكرا. أهلا وسهلا. أهلين فيك تفضل. حبيبتي. أهلا وسهلا. شكرا لك. شرفتي. خليني أخذ الجاكيت. هاتي من إيدك. تفضلي تفضلي. لازم اشلح من رجلي؟ لا ما في داعي. تفضلي. تفضل. تتهنوا، البيت كبير وحلو. أنا بحياتي ما كنت بهيك مجتمع. طيب بلكي سويت شي غلط؟ رح سبب لك إحراج، ما هيك؟ استرخي وتصرفي على طبيعتك. هون بس الأصدقاء، وبالمناسبة رح أعرفك على حدا كتير بحبه. أريانا، أريانا، تعالي شوي. عن إذنك نشوفك. ايه ما قلتي شو عملتي؟ يلا تعالي. بعرفك، هي ماما أنا نيكولافنا، تشرفت. وهي صديقتي المفضلة إيرينا. تشرفت بمعرفتك. أهلين بنتي. إذا بدك أي شيء ماما ممكن تحكي معها. أكيد. عن إذنك دقيقة، أوكي؟ شو؟ روقي واسترخي شوي وبرجع لك. شو بدي اقول لك، بتعرف كل شيء. البلد عم تنتعش بالفترة الأخيرة، لاحظت الشيء؟ تماما، وهذا الشيء هي ليزا وهي صغيرة. حلوة الله يحميها. ماما صار لازم شوف ليزا. ايه ماشي. خدي راحتك أوكي؟ وانت شو حابب تعمل بعد هذا؟ بصراحة بدي أفتح مجموعة مشاريع جديدة، مشان ما بس تنام. ناطر لحتى أشوف شركائي شو بيقولوا. أنا برأيي إذا في شركاء ما رح تفتح شيء أبدا. إن شاء الله مبسوطة. ايه أكيد، شكرا إلك. معلش شي؟ لا أبدا، عم شوف الصور. خدي راحتك. شكرا. أنت شو آخر أخبارك؟ شو آخر أخبارك؟ عامل لي حفلة كتير حلوة بعيد والله زواجنا، آخر شي وجاب لي بعمل حلق عندي مدير بجنن. معزمني هذا. طلع عليه حلو، ورجيني. وجاب لي خاتم. بجنن. كتير حلو. عن جد وينه؟ كتير حلو، تتهني هلا فيه. كنت لابسته. وين بده يكون؟ معقول نسيته بالحمام؟ معقول؟ يلا ثواني راجعت لكم بس شوي. اوه مو معقول. حرام، لسه ما رحقت تتهنى فيه. إن شاء الله إذا تلاقيه. هون أكيد بتلاقيه، وين بده يختفي يعني؟ نحن ببيت السيد ميخائيل مو بمكانهم. معك حق، كل اللي هون معروفين. مو معقول. معروف من الناس اللي هون، ما حدا رح ياخده يعني، ما هيك؟ شو ما لقيتي؟ ما لقيته. لا. شو بدي أعمل ضاع هلا؟ يعني؟ إذا عرف زوجي رح يقتلني، لسه امبارح جاب لي إياه. شو بدي أعمل؟ أنت متأكدة إنه كنتي لابستي؟ إيه طبعاً، هلأ شلحته بالحمام لما كنت عم غسل إيدي. المدام انسرق خاتمها، وهديك المرة اللي حاملة الشنطة سرقت الخاتم من الحمام. بالك ما رح تصرف، ما بدنا فضيحة. إيه روقي، أكيد رح تلاقيه. وين بدي أكون؟ لا لا تاكل. أكيد رح. شوفوا وشه. أنا شخص صعب. سيد ميخائيل، عنا مشكلة، ممكن دقيقة بس؟ بستأذن منكم. خذ راحتك.
شو مبسوط؟ خير شو في وحدة من المعازيم انسرق منها خاتم. كلنا بنعرف بعض. اي مزبوط. أنا شاكك بحدا. المرة اللي واقفة عند الشمينيه هي اللي أكيد أخذته. لازم نجتمع، مو بس بالمناسبات. أكيد. بشكل إنه الشغل آخذ كل وقتنا. ما هيك؟ ما أخذت شي، صدقني أنا بحياتي ما سويت هيك شغلة. إذا بدك فيك تفتشني هلأ. هاي شنطتي، أنا ما أخذت شي أبداً. شوف. هذا هو الخاتم. لا، أنا ما دخلني، ما أخذت شي. صدقني ما أخذت. أندري، ما في داعي. سكر لي هالباب. ليش قاعد هون؟ الضيوف ناطرين برا، صار وقت تقطيع الجاتو. اتركنا لحالنا. حاضر. شوفي شو الموضوع. ماما! ممكن أدخل؟ تفضلي فوتي. بتمنى تكون خلصت المفاجآت لليوم. بدي أعتذر منك، بس لازم ورجيك شي مهم كتير. شكله هاليوم ما رح يخلص. تفضل شوف بنفسك. شو هاد؟ هاي مهدئات، للأسف قوية كتير. لقيتها لما كنت عم بدل غطا الفرشة. بفهم منك إنه يلينا. إيه، يلينا عم تعطي هالمهدئات للبنت لحتى تنام بسرعة. إن الرقم المطلوب خارج نطاق التغطية. مين على الباب؟ بعتذر منك، أنا اسمي يلينا، بكون بنتها لآنا. مرحبا مدام. فيني أعرف كيف عرفتي العنوان؟ أنا مرة وصلتها لهون والجيران دلوني على الشقة. ماما موجودة عندك؟ بس أمك سافرت اليوم. لوين سافرت؟ قالت لي بدها تسافر على أورال، ما بدها تسبب الخجل لبنتها. طيب ما تركت عنوان؟ قالت لي بس توصل بتحكي معي. ليش شو اللي صار؟ ما صار شي. عذبتك معي، شكرا. مع السلامة.